Bonjour chers élèves. Aujourd'hui, on va attaquer la dernière partie du chapitre sur généralité sur les fonctions, qui est la maxima et la minima d'une fonction. Donc la notion elle est simple. Donc on va considérer la fonction f définie par la représentation graphique suivante. Donc ici on voit d'abord le domaine de définition de la fonction de cette fonction est 2 moins 3 حتى ل 4. دونك من ناقص 3 حتى ل 4. دونك الصور اللي كاينين غير من ناقص 3 حتى ل 4. مزيان. دونك شنو كنعني بماكسيما اولا كنسميها ماكسيموم؟ هو اكبر قيمه اولا اكبر صوره. دونك هنا الصور كنشوفهم هنايا في محور الاراتيب. اكبر صوره ممكن توصل ليها الداله. دونك هنايا راه واضحه شنو هي اكبر صوره ممكن توصل لها الداله اولا اكبر قيمه واصله ليها الداله هي هذه اللي هنايا. هي هاد القيمه هذه كصوره شحال كتعطينا 3. دونك شنو غنقول ان هاد 3 هذه راه هو الماكسيموم اي لو ماكسيموم ديال لا فونكسيون اف دو اف سور. حنا خدينا الماكسيموم على هاد الانترفال كامل. شفنا شنو هي اكبر قيمه فيه وخدينا. دونك هنا غنقولوا على ناقص 3 4. هذا هو المفهوم ديال الماكسيموم. غير هو مثلا هنايا ملي كنقول ان الماكسيموم هو 3 الا بغيت نهضر عليه كالصوره، يعني شنو هو الصوره ديال العدد اللي غيعطينا 3. دونك مثلا هنايا هي شحال؟ هي ناقص 2. دونك بعض المرات ممكن خصني نقول ان اف ديال ناقص 2 اي لو ماكسيموم دو اف. بطبيعه الحال اف دو ناقص 2 اللي هي 3. واضح حتى المفهوم ديال الماكسيموم راه باين. مثلا الا جيت قلت لك بغيت مثلا الماكسيموم غير على واحد المجال معين، مثلا الماكسيموم على المجال 0.4. منين كندوي على المجال 0.4 هو واحد المجال اللي من هنا حتى لهنايا. الماكسيموم فيه هنايا شحال؟ غير في هذا المجال هذا هو هذا اللي هنايا. دونك هو شحال؟ هو واحد اللي هو الصورة ديال 3. دونك شنو غنقول ان الصورة ديال 3 اي لو ماكسيموم دو اف سور 0.4. صافي. دونك شنو هو الماكسيموم؟ الماكسيموم هو اكبر قيمه كتوصل ليها الداله. يعني اون جينيرال كتعريف رياضي شنو غنقولوا باش يكون عندي واحد العدد مثلا اف دو ا هو الماكسيموم في واحد المجال اي سور اي. باش يكون هذا اف ا هو الماكسيموم خاص يكون هذا اف ا كبر من الداله كلها، كبر من الصور ديال هاد الداله هادو كاملين. دونك خاص يكون هاد اف دو ا مالو كبر من اف دو اكس. دونك الا لقيت واحد التعبير على هاد الشكل هذا بوغ تو اكس، هنايا خصنا نقولوا بوغ تو اكس كيف ما بغى يكون اكس من اي. يعني منين ما خديت اي صوره من هاد الداله هادي اف دو اكبر منها، هادشي كيعني ان اف دو ا راه هو هذاك الماكسيموم. واضح؟ دونك المفهوم هنايا راه بسيط. بالنسبه للمينيموم، المينيموم حتى هو راه دونك الا فهمتي الماكسيموم راه تفهم المينيموم بسهوله. دونك المينيموم شنو هو اقل قيمه ممكن تاخذها الداله. يعني اقل قيمه عندي هنايا في الداله هذه هاد النقطه هذه اللي هنايا هي دي اقل قيمه وصل ليها الداله. دونك هنا شنو غنقول ان موان 2 اي لو مينيموم مينيموم دو اف سور. حنا اعتبرنا هاد الانترفال كامل اللي كاينه فيه الداله اللي هو سور موان 3 4. الا بغينا نهضروا بمبدا ديال الصور هنايا بلاص ما نقول ناقص 2 شنو غنقول هي الصوره ديال 4، حيت الصوره ديال 4 هي ناقص 2. دونك هنا غنقول اف ديال 4 اي لو مينيموم دو اف سور هاد الانترفال هذا. الا جيت مثلا وقلت لك بغيت المينيموم على واحد من نختاروا شي مجال معين مثلا
نعتبر المجال ناقص 3 ناقص 2. ناخدو هاد المجال الصغير هو من هنا لهنا. شنو هو المينيموم هنايا؟ دونك المينيموم باين هو اقل قيمه في هاد الجزء هذا اللي هو من ناقص 3 ناقص 2. في هاد الجزء هذا اقل قيمه شنو هي هادي؟ دونك اللي هي 1. هي الصوره ديال الصوره ديال ناقص 3. دونك غنقولوا ان الصوره ديال ناقص 3 اي لو مينيموم دو اف سور هاد الانترفال هذا. صافي، راه على حسب الانترفال اللي كنخدم عليه، اللي بغيت نشوف فيه واش كاين مينيموم ولا ماكسيموم. دونك اون جينيرال لا بغينا نهضروا لا بغينا نستنتجوا اون بروبريتي، شنو غنقولوا؟ باش يكون مثلا عندي هذا هو المينيموم، خاص تكون هاد النقطة هذه هي صغر من كاع الدالة كلها، صغر من الصور ديال الدالة كلها. دونك هنا شنو غنقولوا ان اف دو ا باش تكون هي المينيموم سيغ واحد الانترفال اي خاصها تكون صغر من كاع الدالة، يعني كاع الصور هذه راها صغر منه، هاد النقطة هذه صغر منه. دونك هنا هاد اف دو ا كنسميوها المينيموم. صافي، المفهوم راه باين. دونك كيبقى لنا غير ناخدو لا ديفينيسيون ونشوفو واحد ليكزومبل و ان اكزرسيس. دونك هنايا ديفينيسيون. دونك ما تاخدوش الشكل حيت انا غنخليه باش غنستعملو في ليكزومبل. دونك لا ديفينيسيون هي سوا اف une fonction numérique et I un intervalle بطبيعة الحال qui est inclus dans D de F. وناخد واحد العدد A اللي هو بطبيعة الحال خصو يكون في I. مزيان. دونك dire que FA est le maximum يعني la valeur maximale de la fonction، يا إما كنقولو le maximum ولا la valeur maximale de la fonction f sur I. donc signifie que دونك شنو قلنا؟ ان هاد اف دو ا راها خصها تكون كبر من كاع الصور ديال الداله، من الداله كلها. هنايا بور تو اكس دو اي، دونك كبر من الداله كلها في هاد الانترفال هذا. وعاوتاني الا بغينا نقولو دير كو اف دو ا اي لو مينيموم de la fonction f sur i, donc signifie دونك شنو قلنا؟ باش تكون اف دو ا المينيموم خاص يكون اف دو ا صغر من الداله كلها، صغر من كاع الصور ديال الداله هادي بور تو اكس دو اي. دونك كيف ما بغا يكون اكس على الانترفال اللي خدمنا عليه. دونك هادي هي لا ديفينيسيون. غنشوفو ان اكزومبل. دونك اكزومبل. دونك غناخدو هاد ليكزومبل اللي هضرنا عليه دابا اللي هو دونك on va prendre la figure ci-contre. on considère la figure ci-contre
Donc بطبيعة الحال qui représente la courbe de f, donc qui représente la courbe d'une fonction f. Donc on a le maximum de f sur l'intervalle هذا اللي بغينا نسميو i اللي هو مثلا moins 3 4، يعني على مجموعة تعريف كاملة. دونك غنقولو a شحال قلنا هنايا هو 3 اللي هي الصورة ديال ناقص جوج. والمينيموم اللي لقينا دونك الماكسيموم دو اف سور اي اي 3. لو مينيموم de f sur le même intervalle شحال لقيناه؟ دونك هو ناقص جوج اللي هو الصورة ديال 4. دونك هذا هو المينيموم. دونك إلا هضرنا على واحد المجال بريسي، مثلا غناخدو الماكسيموم. دونك le maximum de f sur l'intervalle 0 4، يعني في هذا المجال هذا قلنا هو شحال؟ هو 1 اللي هو الصورة ديال 3. et le minimum de f sur هذا الانترفال هذا، ناخدو نفس الانترفال، المينيموم غيستقوى نفسه. دونك هنا المينيموم على في هذا الانترفال 0 4 شنو هو؟ دونك هو هذا نفسه. دونك هنا غيعطينا اف ديال ناقص جوج اللي هي 4. دونك هادشي خرجنا الماكسيموم والمينيموم وحنا عندنا لا بريزونطاسيون غرافيك. دونك غناخدو واحد التمرين وغنشوفو كيفاش نخرجو الماكسيموم والمينيموم وحنا ما عندناش لا ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك غنمحيو هادشي هذا وناخدو ان اكزرسيس. Donc l'exercice عندنا donc on va considérer une fonction x au carré moins 4x plus 7 et on veut trouver le minimum de cette fonction. Donc pour trouver le minimum, on va passer à travers des étapes. Donc la première étape, on veut vérifier que f de x est supérieur ou égal à 3 pour tout x de R. Et deuxième question, on va calculer f de 2. C'est pour simplifier les choses puisque c'est un exercice d'application. Et la troisième question, on va déduire que 3 est le minimum de f sur R. Donc عندنا واحد لا فونكسيون وبغينا نلقاو ان هاد لا فونكسيون عندها واحد المينيموم. هذاك المينيموم بغينا نلقاوه. دونك هنايا كاين واحد لي زيتاب اللي غيسهلوا علينا المأموريه بالنسبه لهاد الاكسرسيس، حيت غير اكسرسيس ديال لابليكاسيون ما نحاولوش نصعبوا فيه بزاف.
دونك حاولوا ديروا بوز وتخدموا هاد ليكزرسيس هذا وندوزو لا سوليسيون. دونك غناخدو لا كيسيون الاولى، يعني on doit vérifier que f de x est supérieur à 3. Donc pour vérifier que f de x est supérieur à 3, normalement qu'est-ce qu'on fait? Donc on va dire la comparaison f de x est 3. Donc normalement qu'est-ce qu'on fait? On fait la différence. Donc on fait la différence de f de x moins 3. Donc هادشي راه درناه في الكور ديال l'ordre. دونك كنديرو لا ديفيرونس. الا كانت هاد لا ديفيرونس كبر من الصفر فهادشي كيعني ان اف دي اكس كبر من 3. الا كانت ستريكتومون يعني الا كانت صغر من الصفر يعني ان اف دو اكس اي غتكون صغر من 3. دونك حنا غنحسبوا هاد لا ديفيرونس هادي. دونك غتعطينا اكس او كاري موان 4 اكس بلس 7 موان 3. دونك هي اكس au carré moins 4x, donc 7 moins 3 ça fait 4, donc c'est plus 4. دونك باش نعرفوا هادشي هذا واش موجب ولا سالب شنو غنديرو؟ خاصنا نديرو الدلتا ونديرو جدول الاشاره الى اخره. الملاحظه الثانيه هو ان ممكن نلاحظوا ان هذا التعبير هذا فهو عباره عن متطابقه هامه. دونك هاد المتطابقه هامه شنو هي اكس ناقص جوج او كاري. دونك اللي ما بانتليش على انها متطابقه هامه راه كان بامكانه دير الدلتا، تحسب الدلتا، تحسب تلقى الحلول اكس 1 اكس 2، غدير جدول ديال دونك غدير واحد الجدول ديال الاشاره، او لا ممكن تستنتج الاشاره مباشره من خلال الخاصيات اللي كنا دوينا عليهم في المعادلات والمتراجحات من الدرجه الثانيه. المهم ان هذه باينه على انها متطابقه هامه. كنعرفوا ان اي عدد او كاري فهو عدد اللي هو supérieur ou égal à 0, donc on va déduire que f de x elle est supérieure ou égale à 3 pour tout x de r. دونك انا راه خدامي على r كلها اللي هي مجموعة التعريف ديال الدالة f de x. مزيان. السؤال الثاني كان سؤال بسيط اللي هو نحسبوا الصورة ديال جوج. دونك الصورة ديال جوج هنايا هي شحال ديال الدالة. دونك كنعوضو بجوج، جوج أس 2 ناقص 4 في جوج زائد 7. دونك هي 4 ناقص 8 زائد 7. دونك هي ناقص 4 زائد 7 هي شحال؟ هي 3. دونك شنو لقينا ان الصورة ديال جوج هي 3. شنو غنستنتجو؟ بينا في الاول دونك غنديرو لا ديديكسيون. دونك اون ا بغينا نقولو دابخي 1 لا كاستيون 1. دونك اف دو اكس كبر من 3، وعرفنا ان اف ديال جوج راه هي 3. دونك شنو ممكن نستنتج؟ دونك اون فا ديدوي كو اف دو اكس اي سوبيريور او ايغال ا اف ديال جوج. دونك 3 هي اف ديال جوج. هادشي اللي قلنا هنايا. هادشي بور تو اكس دو ار. وشنو قلنا في لا ديفينيسيون؟ الا عندي واحد التعبير بحال هكا يعني ان هاد اف ديال جوج القيمه ديالها صغر من كاع الداله كلها، فهادشي كيعني ان alors le minimum de f sur r est f de 2 ou là est 3. Voilà, donc c'est tout pour aujourd'hui. Et c'est tout pour ce cours-là. À très bientôt.